في هذا الدرس سنقوم بتعريف الويب 3 والعملات الرقمية بطريقة مبسطة من دون أي تعقيد. ما هو الويب 3؟ قبل تعريف الويب 3 يجب علينا أن نقوم بتعريف الويب 1 والويب 2 لكي نستطيع أن نفهم ما هو الويب 3. بالبداية هذه الكلمات ويب 1 أو 2 أو 3 هي تعبر عن مراحل تطور الإنترنت. عندما يحصل لدينا تغير جذري في الويب يتم إعطائه ترقيم جديد. بالنسبة للويب 1، عندما تم اختراع الإنترنت في بداياته بين عام 1900 وعام 2000، كان الإنترنت عبارة عن صفحات أو مواقع للقراءة فقط، فلا يستطيع المستخدم أن يتفاعل أو يقوم بكتابة تعليق أو عمل إعجاب أو مشاركة، فقط يستطيع القراءة. وعندما حصل تطوير في بعض التقنيات حيث أصبح بإمكان المستخدمين التفاعل مع هذه المواقع، تم إطلاق مصطلح الويب 2 على هذا الأمر، فظهرت لدينا مواقع مثل مواقع السوشيال ميديا مثل تويتر أو فيسبوك، وظهرت لدينا مواقع التخزين السحابي، حيث جميع هذه المواقع هي تابعة لشركات مركزية ويتم التحكم بها من خلال هذه الشركة. فأنت عندما تريد استخدام أحد المنتجات في الويب 2 فيجب عليك أن تضع الثقة الخاصة بك في هذه المؤسسات أو الأشخاص، لأنك بعد أن تقوم بتحميل التطبيقات الخاصة بهم أو استخدام مواقعهم فأنت تقوم بإعطائهم الكثير من الصلاحيات مثل مواقع السوشيال ميديا، فهي تقوم بجمع البيانات الخاصة بك كاسمك وتاريخ ميلادك وأصدقائك أو الأرقام الخاصة بك على الهاتف وسجل البحث الخاص بك والكثير من الأمور الأخرى. ولكن هذه الشركات تدعي بأنها تقوم بجمع هذه البيانات لأغراض تسويقية فقط من أجل نجاح هذا الموقع. وأنت في الويب 2 يجب عليك أن تضع الثقة الخاصة بك في هذا الموقع، ولكن أنت لا تعلم ما الذي يحصل في البيانات الخاصة بك بعد أن يتم أخذها من هذه الشركات. مثلا عندما تقوم باستخدام التخزين السحابي مثل جوجل كلاود أو أبل كلاود أو أمازون، فجميع الصور ومقاطع الفيديو الخاصة بك يتم تخزينها بشكل مركزي لدى هذه الشركات، ولا أحد يعلم ماذا تفعل بها هذه الشركات. ولكن مؤخرا حصلت الكثير من المشاكل، مثل متصفح جوجل كروم لديه شيء يسمى بنافذة التصفح المتخفي، ويقول بأنه إذا قمت باستخدام هذه النافذة لا أحد يستطيع أن يجمع البيانات عنك، أي لا يتم حفظ الكوكيز أو ملفات تعريف الارتباط الخاصة بك. ولكن تبين مؤخرا بأن جوجل كروم تقوم بتخزين وتتبع هذه البيانات وتم مقاضاتها في المحاكم. وكذلك مارك والفيسبوك قام باستغلال بيانات المستخدمين لأغراض سياسية للترويج لحملات انتخابية للرئيس السابق ترامب، فبالتالي أصبحت الثقة منعدمة في الويب 2. أما بالنسبة عن الويب 3 فحاليا أصبح لدينا تغير جذري في الويب بالكامل، فهو باختصار شديد تقريبا نفس الويب 2 ونفس المصطلحات والخدمات الموجودة في الويب 2 مع بعض الأمور الأخرى التي تم استحداثها التي توجد فقط في الويب 3. ولكن الفكرة بأننا نحن المستخدمين نضع الثقة الخاصة بنا في الكود البرمجي وليس لدى أفراد أو شركات أو مؤسسات، فجميع الأكواد هي open source أي مفتوحة المصدر. فأنت عندما تقوم بالاشتراك في خدمة معينة أو تطبيق أو موقع ويقول لك هذا الموقع بأنه مثلا يوفر لك الخدمة كذا مقابل كذا، فتستطيع أن تعلم بأن الكلام الذي يقوله هذا الموقع صحيح أم لا. مثلا في مواقع السوشيال ميديا اللامركزية عندما يتم جمع هذه البيانات لأغراض تسويقية أنت تعلم بأن لا أحد يستطيع الاطلاع على هذه البيانات، والسبب هو الكود البرمجي الذي أمامك والبيانات المخزنة بشكل لا مركزي. ويعود الفضل لهذا الأمر إلى تقنية تسمى البلوك تشين التي أدت إلى ظهور العملات الرقمية. هذا هو الويب 3 باختصار من دون الدخول في أي تعقيدات ومصطلحات ليس لها الداعي حاليا. الآن سنطرح عدة أمثلة على مواقع أو خدمات أو منتجات موجودة في الويب 2 وفي الويب 3 وسنشرح الفروق بينها. لقد قمت بوضع أمثلة بسيطة لحتى تصل الفكرة للجميع. بالتأكيد قمت بتحميل تطبيق للعبة معينة مثل PUBG أو كلاش اوف كلانس أو سبواي أو المزرعة السعيدة أو GTA أو إلى آخره. فهذه الألعاب جميعها تابعة لشركات مركزية وهي التي تقوم بالتحكم وبالتطوير، وأنت كمستخدم ليس لك علاقة بهذا التطوير ولا تعتبر مالك لأي شيء في هذه اللعبة. مثلا إذا كنت أنت تلعب لعبة PUBG قررت شراء لباس معين للشخصية الخاصة بك في اللعبة، فأنت تقوم بدفع مثلا $100 مقابل هذا اللباس، وهذا اللباس قام بتطويره شخص من هذه الشركة وقام بعمل منه نسخ لا نهائية ويقوم ببيع كل نسخة مثلا $100. الآن أنت عندما تقوم بشراء هذا اللباس أنت لا تعتبر مالك حقيقي لهذا اللباس، وهذا اللباس ليس له قيمة أصلا. ففي أغلب الألعاب لا تستطيع أصلا أن تعيد بيعه مثلا لأن الشركة هي الرابح الوحيد، فبالتالي إذا باعتك هذا اللباس $100 من سيشتريه منك؟ هي لن تقوم بإعادة شرائه منك لأنها أخذت الربح الخاص بها. ولماذا ستقوم بإعادة $100 لك مثلا؟ وإذا قامت بإنشاء السوق لبيع وشراء هذه الملابس بالتالي سيقوم المستخدمون بالشراء والبيع فيما بينهم ولن يكون هنالك أي أرباح لهذه الشركة. هكذا انتهينا من المثال الأول على الألعاب. الآن سندخل على مثال ثاني في الألعاب. لنفرض مثلا بأن لعبة PUBG قررت أن تطرح خريطة جديدة على هذه اللعبة، أو لعبة GTA قررت مثلا أن تقوم بإضافة سيارة جديدة على
على اللعبة الخاصة بها، أو قررت تغيير شكل الشخصيات داخل اللعبة مثلا، فستقوم هذه الشركة بكل بساطة بتغيير كل شيء من دون الرجوع للاعبين، لأن التحكم مركزي ولا يوجد رأي للمستخدمين. أما في الويب 3 والعملات الرقمية فالأمر مختلف، فأنت مثلا عندما تقوم بشراء هذا اللباس فهو يعتبر ملك لك، وتستطيع أن تقوم بإعادة بيعه، وفي المستقبل القريب ستستطيع أيضا أن تقوم باستخدام هذا اللباس في أكثر من لعبة في حال كان هنالك شراكات بين هذه الألعاب وجسور. هذا الموضوع سنتطرق له في الفيديوهات القادمة. وأيضا مثلا إذا كان هنالك أسلحة في هذه اللعبة فهذا السلاح هو لك أنت، عندما تشتريه لن يستطيع أي شخص أن يسحب هذا السلاح منك مثلا أو يقوم بعمل التحديثات عليه. خلص هذه النسخة معك وأنت تريدها مثلا ستبقى كما هي ولا أحد يستطيع التعديل عليها. وأما بالنسبة عن التحديثات مثلا إذا قررت اللعبة طرح خريطة معينة أو سيارة جديدة أو سلاح آخر أو إلى آخره، فلا يستطيع الفريق المطور أن يقوم بهذا الفعل من تلقاء نفسه. ففي الويب 3 يوجد نظام تصويت، فعندما يقوم الفريق بطرح أي فكرة لديه يتم طرح هذا الجميع في مكان مخصص، ونستطيع نحن اللاعبون الذين نحمل هذه العملة الرقمية أن نقوم بالتصويت على هذا الأمر بالقبول أو بالرفض. فبالتالي هذه العملات الرقمية نستطيع أن نطلق عليها هي رموز حوكمة، فأنت عندما تمتلك هذا الرمز الذي تستطيع أن تصوت من خلاله فأنت تعتبر مالك في هذه اللعبة. وبالإضافة إلى ذلك جميع الأرباح التي ستحققها هذه اللعبة سيتم توزيعها على جميع المستخدمين، وسنقوم بتوضيح هذا الأمر في دروس قادمة. فهذه هي الفكرة بين الويب 2 والويب 3. أما الآن بشكل مختصر عن السوشيال ميديا، لنفرض مثلا أنك قررت أن تقوم بعمل إعلان ممول على الفيسبوك ودفعت $100 لشركة الفيسبوك مثلا، وقالت لك الشركة بأن $100 ستسمح بظهور هذا الإعلان إلى 100 شخص مثلا، وأنت كنت تريد أن تقوم ببيع منتج معين وقمت بطرح هذا المنتج ولم تتلقى تلك المبيعات، وقالت لك الفيسبوك لقد قمنا بإظهار الإعلان الخاص بك مثلا ل100 شخص. أنت في هذه الحالة ما الشيء الذي سيضمن لك بأن الفيسبوك أظهرته ل100 شخص؟ لأن هذه الشركة مركزية تستطيع أن تضع أي رقم أمامك، فلا يوجد شفافية في الإعلانات. وكذلك جوجل أدسنس نفس المبدأ ونفس الأمر، وجميع هذه الشركات ستضطر إلى الدخول إلى اللامركزية، وسنقوم أيضا بتوضيح هذا الأمر لاحقا. وبالنسبة للدومينات نفس الأمر، الدومينات المركزية .com أو .org أو .info في الدومينات المركزية، ألا وهي النطاقات التي تستطيع الدخول إليها إلى المواقع مثلا جوجل.com أو اسمك سيقوم بتوجيه المستخدم إلى الموقع الخاص بك. أنت هنا في هذه الحالة لا تعتبر مالك لهذا الدومين على عكس اللامركزية، فأنت عندما تقوم بشراء هذا النطاق فهذا الدومين هو لك، تستطيع أن ترسله أينما تشاء ولا أحد يستطيع أن يقوم بأخذه منك مثلا أو التلاعب في الأسعار داخل المواقع الوسيطة. فباختصار الويب 3 يتلخص بأننا سنقوم بوضع الثقة الخاصة بنا في الكود البرمجي، وهذا الأمر يعود إلى تقنية البلوكتشين، وكذلك يقوم بإعادة توزيع الأرباح على جميع المستخدمين، وهذا الأمر سيخفف أو يقنن من احتكار الشركات الكبيرة للأرباح، فسيتم توزيع جزء من هذه الثروات على المستخدمين، وستكون الشفافية مطلقة. ولكن أحب أن أنوه هنا إلى أمر هام، ليس أي منتج أو أي تطبيق أو أي فكرة أو أي بروتوكول يستخدم البلوكتشين هذا يعني بأن النظام لا مركزي أو شفاف، فهنالك الكثير من طرق الاحتيال في هذا المجال، وهنالك الكثير من البروتوكولات التي تستخدم تقنية الويب 3 ولكن التحكم مركزي بالكامل، ويمكن للفريق أن يقوم بعمل التحديثات التي يريدها من دون نظام التصويت، وهذا الأمر سنقوم بتوضيحه لاحقا، أي سنقوم بتوضيح طريقة اكتشاف هذه المشاريع والابتعاد عنها. هكذا انتهينا من هذا الدرس، وأذكر الجميع إذا كان لديك أي سؤال لا تتردد في الانضمام إلى مدرسة ويب 3 سكور على التليجرام، فلدينا قسم خاص لأسئلة الأعضاء، ويمكنك أيضا متابعتنا على جميع مواقع السوشيال ميديا، وإلى اللقاء.